وقد تستحكم المعلم السوري قبل العيد. اوف، واخيرا اجى للعيد وضل له اسبوع، والله لزل معلمي لخليه يحب اجري. لعنا وين العمال يا زلمه؟ ليش طالع ما حد اجى؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، وينك معلم؟ وينك مدير؟ والله يا معلم انا وجاي على الشغل فكرت انه اعطيك قوانين جديدة قبل العيد. انا بعرف المعلم بيعطي القوانين مو العمال. يا معلم اول شيء في عيديه على العيد ولا لا؟ عيديه؟ ايه في خلص. حلو، على العيد كم يوم بدك تعطلنا؟ يا يوسف العيد يوم الجمعة وبخلص يوم 3، يوم الأربعاء على الشغل، 4 أيام العيد. شو بدي 10 أيام عطلة وعلى حسابك. شو؟ 10 أيام؟ والله لخوزع، خلص تمام. ما بدي أكتر عليك، عيدية 3000 بس. قلت لي 3000 ومانك مكتر، تمام. ويا معلم على العيد إذا ما بتجيب لي ضحية وهبر ولحم أنا بعد العيد ما بجي على الشغل. إذا من هالناحية هي لا تاكل هم، حصتك اللحم بتوصلك على البيت، بس تفضل على الشغل. ويا معلم ثالث يوم العيد بتستأجرنا فيلا وبتاخذنا على البحر. يوتا تجوزني، ايش بقى على لك انت مرتي، خلص بس فوت على الشغل، تمام مو؟ هذا هو الحكي، الله يخلي لنا اياك يا مومو.